page 74 صفحة رقم 74 task 3 تمرين رقم 3 I look أنا أنظر at the picture إلى الصورة complete أكمل the sentence الجملة and draw the time وأرسم الوقت أي الساعة. I am رفيق أنا رفيق. Here are my daily activities. ها هي my daily activities نشاطاتي اليومية. الصورة الأولى لدينا I get up at 6:30 a.m. I get up أنا أستيقظ على الساعة 6:30 a.m. 6:30 صباحا. a.m. بمعنى صباحا. الصورة الثانية I wash my face at 6:55 a.m. I wash my face أنا أغسل وجهي at على الساعة 6:55 a.m. 7:25 صباحا. ونرسم على الساعة بحيث نضع العقرب الصغير ما بين رقمي 6 و7 والعقرب الكبير على الرقم 7. الصورة الثالثة I go to school at 7:30 a.m. I go to school أنا أذهب إلى المدرسة at على الساعة 7:30 a.m. 7:30 صباحا. وفي الساعة نضع العقرب الكبير على الرقم 6 بمعنى والنصف والعقرب الصغير على الرقم 7. الصورة الثالثة I have lunch at 12 o'clock. I have lunch أنا أتناول غدائي at على الساعة 12 o'clock على الساعة 12. وفي الصورة نضع العقرب الكبير والعقرب الصغير على الرقم 12. في الصورة الموالية لدينا I
watch TV at 4:45 p.m. I watch TV. أنا أشاهد التلفزة. at على الساعة 4:45 5:45. وفي الصورة نضع العقرب الصغير ما بين الرقمين 4 و5 والعقرب الكبير على الرقم 9 بمعنى 5:45 مساء. الصورة الموالية I do my homework at 6 p.m. I do my homework. أنا أنجز واجبي المنزلي at على الساعة 6 p.m. 6 مساء. وفي الساعة نضع العقرب الصغير على الرقم 6 والعقرب الكبير على الرقم 12. في الصورة الأخيرة لدينا I go to bed at 9 p.m. I go to bed بمعنى أذهب إلى سريري at على الساعة 9 p.m. 9 مساء. وفي الصورة أي على الساعة نضع العقرب الصغير على الرقم 9 والعقرب الكبير على الرقم 12. I wake up at 6:30 a.m. I wake up بمعنى أنا أستيقظ at على الساعة 6:30 a.m. 6:30 صباحا. I go to bed at 9 p.m. I go to bed بمعنى أذهب إلى السرير أو أنام at على الساعة 9 p.m. 9 مساء.